السلام عليكم، تحياتنا شباب. رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الطير البارحة صدته بس ما صورت لأن الطيور كانت هنا تسبح، حاط لها صينية وجدر ويسبحن كلهن. راح أزوم لكم عليه. هذا الورا الشاملي اللي يمشي المشى الورا الشاملي فيت. هذا قرب لكم له. هذا باعه. هذا الأحمر جاء وحط هنا على الستارة الظهر. أنا طبعا ما أصعد الظهر ولا العصر، بس الصبح أصعد أطير وأوكلهن وأعطيهن مي وأنزل. بعد المغرب بس أدبكل وأسد الباب. وجا هنا نزل على الستارة، ما صورته طبعا أنا. جا نزل على الستارة كان قبل هنا ينزل من دي سبحان، وجبت له الشقف شقفته. هاك القسم عندكم ما راح يصدقون انها صيداني، لا يصدقون. لما يجي يصدق لا يصدق، بس والله صدته هذا. عايش تجون. وجبت لكم هذه الطيرة باعوها، هاي الحمرة، هاي الطيرة الورا الاسود هذا. وجبت لكم هذه الزاجرة الرزية. وجبت هذا المخلوع اعطوني اياه ببلاش والله. وجبت وياهن ها السكسوني، اذا تعرفون السكسوني. بس اظن ما شقفت هذا الاحمر اللي قلت لكم عليه. كان يسبح هنا وعمنا بيطير. اظن ما شقفته طار. في شباب انقطع تصوير هسه. اظن لما شقفت هذا طار، وقاعد هو بيصعد الستارة حرامات. وش وقت يلا انتبهت عليه انه هو ماكو. اليوم الصبح ذيك الساعة قبل شوية دورت عليه ما لقيته. بعد هو ذا من البارحة الصبح واقع. وين القاه بعد بزازين وكلابك وهاي البدرنقة عندنا بيضة. هاي البدرنقة هذا فحلها الصفراء المصفى على البحر والبدرنقة. وهذاك تعارك هو وذاك. هذا الزاجر المصكم من قدامكم تقريبا زوج هاي الحمراء اللي قلت لكم جبتها. هاي دا تمشي، راحت تقريبا ورا هاي الرزية. يمكن زوجها هذا الزاجر لان كان مطرد عليها باعه. راح يروح عليها، مطرد عليها فدنوف. وهسه خليني اطيركم واحد. انا طبعا كان طيرات هنا. وهذا الاحمر اللي قلت لكم جبت له طيره. هذا الاحمر اللي قلت لكم ذيك الطيره الصفراوي مالته ورا الشاملي. طبعا هذا البارحه راح جبته وقاعد يم جماعه اعرفهم. واليوم انا ما مطيره طبعا، هو طار وحيده. لما طير يطير هو شو يسوي له؟ هو طالع برا بجنحان كامل يطير. واليوم همين طار. واول ما طار توجه هيك عليهم وراح همين وقايمهم. بعد قلت ما اجيب حتى غرز همين اضربه بعوده وموته. عاش طبعه وموته. خليني اطيركم هنا. طبعا كانوا طيرات على قد ما يقدرون يطيرن راح اطيرهن. قد ما بيهن يطيرن راح اطيرهن. طيب على هالبدرنقة هسه هذا بيت البيض ولا دقيقة. خليني اصعد لكم اياهن واحد لان ذني هسه لما يصعدن ذني ما يطيرن خربن الشغل كله. هسه تمام. بعد الزوج وينهن؟ وين هذا الزاجر الاسود والبدرنقة. طيب ايش بيك؟ ما تقول لي ليش بيك؟ اذا طيري ما ادري ايش بيها. بيضة البيضتين ذبتها ونامت. راح اذبها العودة بعد. طبعا هاي التارة هي فحلها حاطة شو اسمه ما بيها يطيرن الصبح كله يطيرن الصبح. يمكن بيها بيضة والله هي التارة. ما تطير بعد تعبت.
طبعا الاحمر جبت انطونيا ببلاش مخلوع قالوا مزق، والله اذا احد راد من عندي من هاي من يمنا اذا دور فحل انطيه اياه مالزق. انا ما يخدمني عليه بس هيجي. مو اكره هاي التاره هنا ايش اسوي لها؟ لا والله هاي الحمراء همينها حاطه ومحططتها هلا شاهد. ما ادري شو اسوي لها هاي الحمراء. هاي الصفراوية الفحلها الخضراوي. شوفوا هاي الحمراء شلونها مو هاي مال الصيد اللي وراه، شوفوا شلونها حمراء حلوة تخبل ب3000 دينار الطيور ببلاش هسه. بعد هو بيش مشتريها يدوس هو مشتريها ب2000 او البرج. اشوفكم الفرخة شوفوا وين صار مات بعدين انا ما شايفه صار يومين وياكم شفتوه هي نظفت المخرج مالته هي هاي قدامكم دعجو ميت شوفوه حشو معه. هنسوي القدري حنقطع منه البزازين. نزهن هنا شوية. شوفوا الزاجر البارحة اشوفكم اذا احد يعرف شنو خلي يقول لي. يا ترى مو عارف ما ينكمش حتى ما يلزم. اكبر من شفي اللي قوي يلزم. باعوه مطويرن هو طبعا عيونه حمر مصجم. هاي ما ادري شنو البياض هنا منعل. بس بعد ما ادري جماعة الزواج ايش يصيحوا له ذاكو جماعة الزواج اللي متابعينا. زاجر هو حلو بس صار لحد الان ما هالسه قاصة. شو وقت ما يزوج فدنا وبيدي بيضة يلا هسه انا مود لما يطلع فرخاته يقوم يزق هو منسل وكامل. يا تحياتنا شباب اشتركوا بالقناة وحطولنا لايك. مع السلامة.